عسلامة ومرحبا بكم. الفيديو هذا لتلامذة أولى ثانوي مادة الرياضيات. باش نشوفوا الهندسة المثلثات، شوية مصطلحات نستعملوهم في لي تريونغل، كيفاش كانوا بالعربية قريتهم في الساتيام وتيام نوفيام، تويكا في البروميير اني في الليسي كيفاش يوليو. دونك عنا أول حاجة تسميات هذه تريونغل إكويلاتيرال، تريونغل إيزوسيل، تريونغل ريكتونغل. فوالا هنا المثلثات اللي عنا هذي مثلا هاكا مثلث قائم الزاوية، هذا قائم الزاوية بالفرنسي ولينا تريونغل ريكتونغل. هذا تريونغل، شوفوا الأضلاع متاعو كلهم متقايسين، دونك هو مثلث متقايس الأضلاع، تريونغل إكويلاتيرال بالفرنسي. مثلث متقايس الضلعين اللي هو هذا مثلث متقايس الضلعين بالفرنسي تريونغل إيزوسيل. دونك شوفوهم منظمين. فوالا عنا A B C اللي هو مثلث متقايس الضلعين بالفرنسي تريونغل إيزوسيل. فوالا AC إيجال AB. مثلث متقايس الأضلاع ABC بالفرنسي تريونغل إكويلاتيرال، يعني عندك AB إيجال BC إيجال AC. مثلث قائم الزاوية يعني لونغل CAB يساوي 90 درجة، هذا تريونغل ريكتونغل. دونك في التريونغل معلومة أخرى، دون ان تريونغل سوم دي زونغل، مجموع قيس الزوايا تساوي 180 درجة. يعني هما لي زونغل اللي بالأخضر هذه لونغل ACB، اللي دونك التسمية هكا نكتبو، اللونغل اللي بالأخضر هيك ACB، هذه لونغل هذه CBA، هكا اللي بالأصفر هيك CBA. اللي بالأحمر هذه لونغل CAB. دونك انتي بعد عندك المجموع متاعهم الكل 180 درجة، يعني تكتب ACB plus CBA plus CAB تساوي 180 درجة. تhéorème de Pythagore شنو يقول؟ يقول يكون عندك مثلث قائم الزاوية كما هذا هنا A B C، قائم في A، voilà triangle بالفرنسي rectangle. ABC est un triangle rectangle en A، هنا في A. دونك شنو نستنتجو؟ اللي BC au carré هذه الضلع هذا مقابل الزاوية القائمة هذه BC au carré est égal AB au carré plus AC au carré. Donc هذا التhéorème de Pythagore نستعملوه ياسر في l'exercice. Donc BC carré est égal AB au carré plus AC au carré. باهي تو باش نشوفوا شوية أسئلة ينجموا يجيو ونحنا كيفاش نجاوبوا عليهم. مثلا كي يقولك montrer que ABC est un triangle isocèle، شنو لازمك تفكر؟ كي يقولك montrer que ABC est un triangle équilatéral، شنو لازم يخطر في ذهنك علشان تلوج في الشيما؟ montrer que ABC est un triangle rectangle، montrer que les trois points مثلا E, F et D sont alignés، شنو لازمنا نمشيو لشنو؟ مخ التفكير يمشي لشنو؟ بيان سور باش تخدم انت على حاجتين، يا لي كوتي اللي هما الاضلاع، كوتي يعني ضلع، والا لي زونغل، اونغل هي الزاويه. هنا فما شويه افكار يعني احتمالات، مثلا شاك اونغل ايجال 60،
فأنا حالة اللي أنا سؤال نجم نخدمو عليه الحكاية هذيا في التريونغل إكويلاتيرال، على خاطر التريونغل إكويلاتيرال عندك الزوايا كلهم قد ونحن نعرفوا اللي مثلث الزوايا مجموع الزوايا قلنا 180 درجة، دونك 180 على 3 تجيك 60. يعني باش تبين إنه مثلث إكويلاتيرال متقايس الأضلاع شنو تعمل؟ تشوف اللي مثلا لي زونغل كلهم كل واحدة فيهم تجي 60 ou bien 3 côtés du triangle égaux. وإلا كان لقيت أنت عندك الأضلاع 3 كوتي هي ضلع، الأضلاع 3 في المثلث يكونوا متقايسين. باهي دو كوتي دو تريانجل ايغو عنده زوز أضلاع هكا هاو متقايسين. هذه تستعملها وقتاش كان باش تبين مثلا إنه مثلث إيزوسيل يعني متقايس الضلعين. كان لقيت زوز أضلاع متقايسين في المثلث راهو مثلث متقايس الضلعين. ou bien deux angles égaux كان زاد لقيت زوز زوايا قد راهو مثلث متقايس الضلعين. بيان سور في المثلث المتقايس الضلعين اللي هو ايزوسيل هذو الزاويتين يكونوا قد لونجل هذه A B C تكون إيجال لونجل A C B. باش قاعدين هذه أنجل 90 درجة. 90 درجة في شنو؟ نبينو إنه مثلث ريكتانجل قائم الزاوية يكون عنده أنجل 90 درجة. montrer que les 3 points E, F, D sont alignés تحققوا في هذه أنجل 180 درجة زاوية منبسطة اللي هي يكونوا عندك 3 بوان هكا بوان عندك هكا 3 بوان هذا يقولك بينهم اللي هما ألينيين. انت كيفاش تبينهم ألينيين؟ تكون الأنجل هذه 180 هذه B هذه A وهذه C. انت كي تلقى لونجل A B C تساوي 180 درجة يعني لي بوان E F et D ألينيي على استقامة واحدة. بالعربية أثبت إنه لي بوان E F et D على استقامة واحدة يعني تبين إنه الزاوية يكونوا زاوية منبسطة 180 درجة أنجل بلا. فوالا الريزومي اللي ننظم دونك نجمو توقفو الفيديو تاخدو هذي montrer que ABC est un triangle isocèle. عندنا زوز حاجات نفكرو فيهم ديريكت نخمو يا في لي زونغل نلقاو دو زونغل ايغو يعني زاويتين قد ou bien deux côtés du triangle égaux يعني زوز أضلاع متقايسين. montrer que ABC est un triangle équilatéral يعني chaque angle égale 60 degrés ou bien 3 côtés du triangle égaux يعني الزاوية كلهم متقايسين ويساووا 60 درجة وإلا 3 أضلاع متقايسين. montrer que ABC est un triangle rectangle يعني الأنجل عنده أنجل فيها 90 درجة. montrer que les 3 points E, F et D sont alignés لو جو على الأنجل تكون 180 درجة.